السلام عليكم خاوتي وحبابي، ان شاء الله تكونوا غاية. اليوم فيديو واحد اخر، غادي نعطيكم واحد ال mode باش تنجموا تلعبوا بفيفا بالمنتخب الجزائري في لعبة فيفا 21. اذا كل ما عليك غادي تحمل واحد الملف، هذا هو، دوك نعطيكم الرابط لتحت. اذا نستخرجوا الملفات هنايا، نحطوهم في هذا ال dossier. اذا الخطوات كالاتي. اذا عندك هذا هو ال mod، وعندك FIFA Editor Tool اللي باش تشغل بها ال mod، وعندك FIFA Key هذه 21. هذه غادي كيت اول مره كي غادي دير هذا تشغل البرنامج هذا FIFA Editor، غادي يقول لك اعطيني ال key، هذا هو ال key. دوك نقول لكم كي ديروا له. وهنايا ملف squad هذا تاع الحفظ. اذا اول حاجه غادي تستخرج انت FIFA Editor Tool وتحطه في اي بلاصه، دبر راسك شفتها وين بغيت تحطه. هذا انا غادي غير نوريك كي غادي دير، وغادي هذا الملف ديره هنايا، ديره هنايا، ها هنا. اذا كي ديرها تتبع هاد الخطوات. هذا الملف squad تحطه في، تروح ال documents فيفا 21 settings، تحطه هنايا. انا déjà راه عندي من قبل، معليش. نخرجو كاع، ندخلو في FIFA Tool. تما راني مخدمه من قبل. اذا اول حاجه تروح عند file وتحوس على ال mod اللي رانا في ال mod رانا حاطينه هنا. اجي تشوف نخر، انا حاط ال mod ها هو، سموها Algeria by واري. اذا نروح عند file، open، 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 راه عند في المكتب، ها هنا نديرو open. اذا كل ما عليك شادي دروك دير launch FIFA with mod، ما تدخلش في الايقونه تاع فيفا 21 الاختصار. دقيقه، راني جاي، راني جاي. اذا كل ما عليك دير launch FIFA with mod ونقارعو. ماذا بك دير تحبس la connexion تاعك، خدم offline كيما انا، ها Origin راه offline. اذا نقارعو. ونزيد باش نخبركم تاني، فيفا ديرها باللغة العربية، ما ديرهاش باللغة الفرنسية او الانجليزية، غادي ال mod ما يشتغلش معاك. غادي كي تبدا تلعب تخرج لك اللعبة، تروح لك المكتب. اذا نروح نشوفوا المنتخب الجزائري، نشوفوا اول تشكيلة الفريق. لا، قبل ما نديرو تشكيلة الفريق نروحو عند ملف التعريف، ندخلو عند تخصيص ملف التعريف ونديرو تحميل الفرق، ونروحو عند Algeria، غادي تخرج لك هذه Algeria، دير OK. اذا ونروحو عند تشكيلة الفريق، هل الجزائر كاينه ولا ما كانش؟ نروحو، راني دايرها لكم في المنتخبات الدولية هذه. اذا انجلترا، النمسا، بلجيكا، بلغاريا، تشيك، الدنمارك، الجزائر. الحمد لله. اذا الجزائر خرجت معنا. دوك نشوفوا التشكيلة. اذا ها هو مبولحي، ماندي، عطال، بلعامري، بن سبعيني، هذا طايدر، فاغولي، بن طالب، محرز، سليماني، وبراهيم بالرحمة. هذا احتياط. عندنا بلايلي، ديلور، هذا فرحات، سوداني، بونجاح، والناس هذا، وهذا مش عارف شكون هذا. اذا هادو هما اللي قديت نخدمهم انايا. كاين واحدين ما كانوش كاع في كيما هذا بونجاح ما كانش في فيفا، خدمتها غير انا. ان شاء الله يعجبكم. اذا نشوفوا الاطقم تاع. مش عارف لا يعجبوكم ولا لا. نديرو الجزائر مع الجزائر باش نشوفو. اذا ها هو الطقم الاول وها هو الطقم الثاني، اخر اطقم تاع المنتخب الجزائري. اذا هنيئا لكم فريق المنتخب الجزائري. اهلا بكم مشاهدينا متابعينا الكرام. اذا ان شاء الله يعجبكم هذا ال mode. هذه الاجواء المثاليه في كره القدم. معكم فارس عوض يحييكم في تغطيه لهذه المباراه، واليوم نلتقي معكم مشاهدينا لمتابعه هذه المباراه الوديه الدوليه فنلندا في مواجهه فنلندا. مباراة من الممكن الاستفادة من خلالها من جانب المدرب بعض التجارب.